السلام عليكم. كتير بيفكر إن القوة إنك تفرض رأيك أو تسيطر على اللي قدامك أو تاخد حقك بالدراع، لكن في الحقيقة القوة في إنك تسيطر أنت على نفسك وتظبط انفعالاتك بالذات وقت الغضب. صلى على النبي واسمع معايا الحكاية. أواخر سنة 2024 في شهر 12 2024 حصلت حكاية غريبة جدا في منطقة المرج في القاهرة. شاب في أواخر العشرينات اسمه سامح، لسه متجوز من سنتين، ربنا كرمه وعنده بنوتة عندها سنة. شاب مجتهد وملتزم طول عمره في حاله، ولا ليه لا في شمال ولا في يمين. من بعد ما خلص الدبلوم بتاعه من تقريبا 10 سنين راح اشتغل في محل ملابس، وفضل شغال في المحل ده لحد وقتنا هذا، لحد ما اتجوز وخلف. يعني بقاله تقريبا 10 سنين. وضعه في الشغل كويس، الناس بتحبه، بيترقى، مرتبه بيزيد عشان محترم. المهم بياخد الطريق من شغله لحد بيته مشي، هي مسافة مش كبيرة، يعني تقريبا كيلومتر. في النص في المسافة دي في قهوة بتاعة ابن عمه. ابن عمه ده اسمه أحمد. القهوة اسمها قهوة فلفل، معروفة هناك في المنطقة، بتاعة ابن عمه أحمد فلفل، هو لقبه كده أحمد فلفل. المهم فيه عادة إن هو كل يوم وهو راجع من شغله، هو بيرجع من الشغل حوالي الساعة 9، من 9 ل10. في الوقت ده في نص المسافة دي بيعدي على قهوة ابن عمه، فبيقعد يريح شوية، يشرب كوباية شاي، يشم شوية هوا، يغير بقى جو الشغل. فمرة في التانية وهو قاعد لاحظ راجل. طبعا وانت قاعد في القهوة عينك بتيجي على اللي قاعد، فأخد باله مرة في التانية إن في دايما راجل قاعد، شافه أكتر من مرة يعني. الراجل ده يعني هدومه مش مظبوطة، شعره كده منكوش، تحس إن الدنيا جاية عليه. فيوم بعد يوم بيشوفه، فجه في مرة سأل عليه ابن عمه اللي هو صاحب القهوة أحمد. قال له: يا أحمد، هو مين الراجل ده؟ قال له: ده اسمه عم رمضان. اللي هو إيه ظروفه الراجل ده؟ وأنا حاسه كده غلبان في نفسه كده والدنيا جاية عليه. قال له: هو فعلا كده، بس أنا والله ما أعرف عنه حاجة غير إن هو الظروف معاه تعبانة، وهو من أهل المنطقة هنا، بس ساكن فين أو شغال إيه ما أعرفش بصراحة، ما فيش ما بيني وبينه كلام. بس كده خلص السؤال وخلصت الحكاية. عدى أسبوع، في التاني، في التالت، وفي يوم سامح وهو راجع من شغله قدام سوبر ماركت كده لقى لمة وهيصة والناس ملمومة. ومش هسيبك، امسك يا ابني اضرب، وماسكين واحد عاجنينه. فطبعا فيه اللي بيمشي وما بيحطش في دماغه، وفي اللي ما بيقربش يقول لك يا عم انا مالي، وفي اللي بيخش يبص كده من بعيد، وفي اللي بيخش يحجز. فسامح شاب جدع وشاف 4 5 ملمومين على الراجل ده طحنينه، فدخل يحجز كعادة المصري الجدع. خلاص يا عمنا، خلاص يا ابويا، هتموتوا راجل في ايديكوا، اوعى يا عمي اوعى. وبيحجز ويشد الراجل من ايديهم ويبص، ولا عم رمضان اللي بشوفه على القهوة. خلاص يا عم هتموتوا الراجل، خلاص هو عمل ايه يعني؟ عمل ايه؟ سرق التليفون، سرق التليفون من المحل، الاسبوع اللي فات سرق التليفون. والتاني: والنبي سيبوني، والنبي حرام عليكم، انا ما عملتش حاجة، انا ما خدتش حاجة. ودول طحن ضرب، مش هنسيبك، يا اما تدفع تمن التليفون يا اما هنوديك الشرطة. والراجل يعيط: حرام عليكم، ابوس ايديكم. وبص للي بيحجز وتأمل فيه، ولا مين؟ سامح. هو طبعا ما عرفش اسمه، بس شافه قبل كده برضه على القهوة، ياخد باله منه. والنبي يا استاذ انا في عرضك، ابوس ايدك ابوس رجلك، ما تسيبنيش يا استاذ. صعب عليه وكسر خاطره. اتعصب سامح واتنرفز، وخلاص يعني عايز ينجد الراجل ما بين ايديهم. مالكش دعوه يا استاذ، اطلع انت منها يا استاذ. قال لهم: انا مش هسيبه، انتوا عايزين تموتوه، حرام عليكم. ويشد في الراجل. واحد منهم قال له: يهمك وعايز تنجده، ادفع تمن التليفون. قال لهم: يا جدعان ادفع تمن التليفون. بكام التليفون يعني؟ قالوا له: 500 جنيه. ولا تليفون صغير بزراير، طبعا تليفون محل، تليفون سوبر ماركت بتاع شغل، فتليفون من رخيص. بس طبعا التليفون اتسرق من اسبوع، ولما رجعوا الكاميرات جابوا الراجل ده وهو بيسرقه اللي هو رمضان. هم برضه ما يعرفوهوش بس عارفينه شكلا، يعني فين وفين بيتردد عليهم.
ولمّا شافوا الفيديو ووروه لناس، في ناس طبعًا تعرفه برضه شكلًا. فالمهم عارفين إحنا بقى إيه، لمّا بنتلم مع بعض وشُفنا واحد خلاص لو شُفته هاجيبه لك، لو شُفته هاجيبه لك. فجه في اليوم دوًّا واحد صاده واتلمّوا عليه جابوه. في فيديو بيثبت إن هو سرق. المهم بكام التليفون؟ ب500 جنيه. خلاص يا جدعان سيبوه أنا هادفع، ده سامح اللي بيقول. هدّى الدنيا وسلِّك الراجل ما بين إيديهم، كانوا هيموّتوه. والراجل اترعش. قال له: "خلاص اهدى، اهدى، خلاص يا جدعان، خلاص يا جدعان." وقام جاي مادّ إيده في جيبه، "أدي ال500 جنيه بتاعتكم أهي، اتفضلوا." "ماشي يا عم تُشكر." وسلِّك الراجل من إيديهم وخده من إيده. قال له: "يا عم رمضان، أنا أعرف إن أنت اسمك عم رمضان، بس هو ده اللي أعرفه عنّك. إيه اللي خلّاك تاخد تليفون وتعمل العملة دي؟" قال له: "والله العيال في البيت ما كانت لاقية تاكل، وأنا ما فيش شغل معايا اليومين دول، والظروف معايا صعبة." وهو فعلًا شكله الظروف معاه صعبة. وسامح يُشكر إن هو سلِّكه من إيديه. قال له: "ماشي، على العموم حصل خير، وما عُدتش تعمل كده تاني." قال له: "حاضر." قال له: "طب الفلوس يا عم رمضان، ال500 جنيه، أنا سالكتك من إيديهم، ودفعت ال500 جنيه من جيبي، هتجيبهم لي إمتى؟" قال له: "أنا في مصلحة باعملها، بالكتير بعد بُكرة، هتلاقيهم عندك." قال له: "يعني هتقابلني على القهوة زي ما بنتقابل كل مرّة؟ ما أنا باشوفك على القهوة." قال له: "أيوه يا أستاذ أنا عارف يا أستاذ، ما أنا كمان برضه باشوفك على القهوة برضه." "حاضر يا أستاذ من عينيّا، بعد بُكرة ال500 جنيه هتكون عندك يا أستاذ ما تقلقش." فسامح قال له: "طب ادّيني رقم تليفونك عشان حتى لو غِبت والّا حاجة أبقى أرن عليك." "والله يا أستاذ أصلًا ما معايا تليفون خالص، ولا في تليفون في البيت ولا هنا ولا هنا." قال له: "والله ما عندنا تليفونات خالص يا أستاذ." قال له: "خلاص ماشي سهلة، حصل خير، حصل خير، أنت ربنا نجّاك والحمد لله إن أنت كويس والحمد لله على سلامتك، وبعد بُكرة نتقابل في القهوة." وكل واحد راح من طريق. وروّح أحمد. طبعًا في طريقه كان بيعدّي على مين، على ابن عمه أحمد فلفل في القهوة. عدّى عليه حكى له الحكاية. أحمد قال له: "والله عملت خير إن أنت نَجدت الراجل دوًّا، راجل غلبان دوّة حتى بيبقى يصعب عليّا، إن كان بيبقى عليه 20 جنيه والّا 30 جنيه وأعرف إن هو ما معاهوش بابقى أسامحه، وخير ربنا يكتبه لك إن شاء الله في عيالك." قال له: "عامةً أنا اتفقت معاه إن هو بعد بُكرة هييجي يجيب لي الفلوس." قال له: "تمام ماشي." عدّى بُكرة وجِه بعد بُكرة، وسامح مروّح من شغله عدّى كالعادة على ابن عمه أحمد فلفل. "إيه يا أحمد الراجل ما ظهرش؟" قال له: "لا والله لسه ما جاش." قال له: "خير إن شاء الله مصيره ييجي. على العموم لو جه وادّاك الفلوس خلّيهم معاك." قال له: "خلاص ماشي." وخد قعدته وروّح. جه تاني يوم وهو راجع من شغله: "إيه يا أحمد رمضان ده ما جاش؟" قال له: "لا والله ما جاش." قال له: "الله! هو الراجل ده هيخلف معايا والّا إيه؟" قال له: "مش عارف." فالمهم تالت يوم، في رابع يوم، في خامس يوم، عدّى أسبوع، والراجل فص ملح وداب، ما ظهرش. يعني كان كل يوم ويوم كده ييجي على القهوة ما ظهرش. فبدأوا يسألوا عليه: "تعرف واحد اسمه رمضان؟ تعرف مش عارف كذا." وبالمواصفات. طبعًا لمّا واحد بيغيب عنّك وبيعمل عَمْلة وتسأل عليه، بتظهر بقى القطط الفطسانة بقى، ويظهر بقى اللي عارفه، ويقول لك مثلًا ده فيه كذا أو بيه كذا أو عليه كذا. فمن كتر ما سألوا عليه، في ناس طلعت عارفاه، فوصلت لهم الأخبار بقى، وصلت لسامح وأحمد. "هو أنتم إيه اللي وقّعكم في الراجل ده؟ إيه اللي وقّعنا في الراجل ده؟ ماله الراجل ده يا جدعان؟" فسمعوا الحكاية من الناس. "ده اسمه رمضان النجار، صنايعي نجارة بريمو، لكن خيّب نَفْسه." إزاي؟ كان عنده ورشة، ورشة كبيرة، مش كبيرة، كبيرة لأ، ورشة محترمة، ومعيّش نَفْسه حلو، لحد ما اتعرّف على أصدقاء السوء ومشى في طريق الممنوعات، الطريق الأسود اللي ما فيش منّه رجوع. سَنة في التانية في التالتة وهو ماشي في الطريق دوًّا، اتراكمت عليه الديون وإيجار الورشة والعمّال وما بقاش في شُغل، وبقى ياخُد الفلوس مثلًا عربون من الناس ما يعملش الشُغل ويرجع يتداين بيهم، والدنيا لخبطت معاه خالص، قفل الورشة. قعد شوية ما معهوش فلوس وراح يشتغل عند الناس. ما بطّلش، ما بطّلش ممنوعات، والجرعات زادت والأنواع زادت. ده اسمه خراب البيوت. ورمضان ده طبعًا معاه بيت، متجوّز ومعاه بنتين، بنتين كبار مش صغيّرين. رمضان في وقت أحداث قصتنا كان تقريبًا في أول الأربعينات، معاه بنتين كبار في الإعدادي، عرايس. المهم الخرابيط بتاعته زادت، وزي ما قُلنا الجرعة بتاعته زادت، وفضل ماشي في الطريق البطّال ما رجعش منّه. مشاكل في الشغل، ولا قادر يشتغل، ولا عاد بيجيب فلوس، ولا عاد بيصرف، ومشاكل في البيت. مراته طلبت منّه الطلاق، ما طلّقهاش، سابت له البيت ومشيت، وخدت بناتها.
هل يرجع رمضان عن اللي في دماغه وعن الطريق الأسود اللي هو ماشي فيه؟ لأ، فضل مكمّل، كانش بينزل شغل، خلاص بقى شغل إيه؟ هو مش قادر يشتغل أصلًا، هو عايش عشان يجيب الكيف بتاعه، بس هيجيب منين؟ بدأ يبيع في عفش بيته، مرّة البوتاجاز، مرّة التلاجة، مرّة التلفزيون، مرّة السرير، جاب البيت أرض أرض، وحاليًا الحال اللي هو وصل له ده، بيسرق تليفون عشان يجيب الكيف. المهم الكلام ده كله اتعرف بعد ما الفاس وقعت في الراس، بعد ما عم سامح الجدع خلّصه من إيدين الناس ودفع له الفلوس، بس سامح بيعمل بأصله، بس لمّا عرف الحكايات بتاعة رمضان، لأ أنا كده بقى عايز فلوسي، يعني أنا كان ممكن أتغاضى لو أنت حالتك كده والّا كده، بس أنت أخدت فلوسي تتكيّف بيها، لأ ده أنا عايزه، ده تفكير سامح بقى خلاص، سامح حَط في دماغه كده، ويعدّي كمان أسبوع، كده أسبوعين. ويعدّي كمان أسبوع، كده 3 أسابيع، ورمضان ما ظهرش خالص ولا هيظهر، مروّح في يوم قال أمّا أغيّر الشارع اللي أنا بامشي منّه، راح من شارع تاني، والّا يقابل رمضان، أهلًا رمضانيلو أنت فينك يا راجل، ده إحنا مستنيين رمضان من زمان، كل سنة وأنتم طيبين، باقي تقريبًا 10 أيام على الشهر الكريم، اللهم بلّغنا رمضان يا رب. المهم تعالَ يا راجل يا حقير يا كدّاب يا كذا، يا كذا، يا كذا، يا أستاذ في بس في يا أستاذ، وسامح داخل عليه هياكله، والله العظيم غصب عني يا أستاذ، ظروف يا أستاذ، ما جاتش ليّا فلوس، قال له ولا هتيجي لك، أنا عرفت عنك كل حاجة، أنت راجل كذا وكذا وكذا، التاني بقى ظهر على حقيقته، قال له يا عم أنا ما قُلتش ليك ادفع لي يا عم، أنا ما قُلتش ليك ادّيني، قال له يا راجل يا عِرّة ده كانوا هيموتوك، ده أنا اللي حُشتك من بين إيديهم، لولايا أنا كانوا قتلوك. والله يا أستاذ أنا ما ضربتكش على إيدك يا أستاذ وقُلت لك ادفع يا أستاذ، أنا باقول لك هات فلوسي يا رمضان بالذوق، والله العظيم ما معايا أجيب لك منين؟ والراجل اتلابط فيها، شدّوا مع بعض طبعًا في الشارع وهواش وزَق وكده والناس اتدخّلت وحاشوهم عن بعض وده بيشتم وده بيشتم، المهم اتفضِّت، سامح قال له والله ما هاسيب حقي، والله لآخر يوم في عمري لازم آخُد حقي منّك، اتفضِّت العركة وراح روّح سامح عدّى على مين كالعادة؟ على فلفل. حكى له الحكاية، فلفل قال له: "أنا لازم أعرف مكانه، أنا لازم أوصل له." طبعًا الراجل بتاع القهوة ده بيبقى ليه معارف كتيرة، فبدأ يسأل عليه هنا وهنا وهنا، أي حد يخش له يسأل، واحد اسمه رمضان كذا كذا وكان شغال كذا كذا، ما هو عارف قصته بقى، عايز يوصل لمكانه. بعدها بيومين سامح كالعادة رجع من شغله، قعد، "يا فلفل ما وصلتش لحاجة؟" قال له: "وصلت." قال له: "خير طمني." قال له: "يا عم ده هتاخد منه إيه، واحد صاحبي وصل له، اتطقّس على مكانه وعرف البيت اللي هو ساكن فيه واتأكد إن هو في البيت ده، وسأل ساكن في الدور الكام؟ ساكن في الدور التاني، المهم طلع له خبّط، خبّط، خبّط فين وفين على أمّا فتح، أنت كذا، كذا؟ أيوه أنا كذا، كذا، قالوا له إحنا كذا، كذا من طرف أحمد فلفل وسامح، أهلًا من غير اتفضلوا، قال لهم عايزين إيه؟ هُم بيبصوا كده جوّه، هُم كده هُم واقفين على الباب يعني حتى ما قالهمش اتفضلوا وهو بيقول لهم عايزين إيه، بيبصوا جوّه الصالة فاضية على البلاط، فيها كرتونة مفروشة بينام عليها. ولا فيها صنف أي حاجة تانية غير شوية زبالة مترمين هنا وهنا فقط، يعني البيت أرضي، أرضي، أرضي وريحته وحشة جدًا، يا ساتر! فقالوا له: "يا ابن الحلال إحنا عايزين فلوس الراجل." "والله الظروف ومش الظروف ومش معايا وأمّا يبقى معايا وكذا، وكذا." قالوا له: "خلاص، خلاص، خلاص." هم عرفوا اللي فيها من المنظر أصلًا، عرفوا اللي فيها، خدوا بعضهم وراحوا، رجعوا. فالمهم حكوا لأحمد فلفل عن الموضوع، عن اللي شافوه. فأحمد نقل الصورة لسامح، قال له: "يا عم هتاخد منّه إيه؟ أنا لمّا بعتّ أصحابي شافوا الوضع عنده كذا، كذا." "مكانه فين؟" قال له: "مكانه في الحتّة الفلانية." وصف له مكانه. قال له: "بُص هتعمل له إيه؟ هتاخد منّه إيه؟ إيش ياخد الريح من البلاط زي ما بيقولوا." قال له: "ماشي، ماشي." سامح متضايق من المَرّة اللي شافه فيها ومن طريقة تعامل الراجل معاه ومن كدبه، فخَد في نَفْسه وزعل وعايز ينتقم. تاني يوم سامح راح شغله ورجع، روّح بيته كلّم واحد صاحبه، اتقابلوا، سامح جاب معاه في جيبه مطوة اللي هي سكينة صغيّرة، ووصّى صاحبه يجيب عَتَلة، العَتَلة الحديد دي اللي هي بتاعة المباني دي، اللي هو بيفكوا بيها خشب الخرسانة وكده، التقيلة خالص دي، رايح يعمل إيه بقى سامح؟
رايح لرمضان ياخد منه حقه، لو لقاه هيتخانق معاه وياخد منه أي حاجة أو يعلّم عليه، هو في دماغه كده، يعني يضربه، أو لو ما لقاهوش يكسر باب الشقة وياخد منها أي حاجة. المهم راح وهو ناوي على الانتقام، وطلع خبط، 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 ما فيش حد بيفتح، بالعتلة اللي معاهم وقام كاسرين باب الشقة. لمّا كسروا باب الشقة وداخلين، لقوا رمضان جوّه الشقة، قاعد وسامع بس خايف يفتح. دخل له سامح، شُفت اللي تلاقى فريسة، وقام جاي ماسكه، ضرب، ضرب، ما قالوش هات الفلوس، هو ما قالوش هات الفلوس. والتاني والنبي أبوس إيدك، قال له: "لأ، سمعتها منّك قبل كده، أبوس إيدك وأبوس رجلك سمعتها منّك قبل كده، مش كل مرّة يا حبيبي." ضرب، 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 طلّع المطوة يفتحها ويطعنه طعنتين في صدره أوي، بغِل، طعنتين نافذين في صدره. لا حول ولا قوة إلا بالله. الراجل ما وقعش، سامح فضل ماسكه، وقام جاي منزّله تحت في الشارع مجرجره على السلِّم، ما أعرفش إيه الهدف في دماغه، الانتقام، الغضب، يعني هل مثلًا عشان تورّي الناس إن أنا انتقمت، خلاص طعنته سيبه، لأ نازل بيه في الشارع، أنت هتسحله في الشارع قدّام الناس كمان؟ ما أنت طعنته خلاص، ضربته وطعنته، لا حول ولا قوة إلا بالله. المهم الناس اتلمّت وسحبت رمضان من إيد سامح، بس بعد ما خلاص رمضان خلص، نزل خلصان، رمضان اتوفى. بسبب إيه؟ بسبب الغضب. في حديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام بيقول: "لا تغضب." فقط، لا تغضب. الحديث ده رواه تقريبًا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. فالغضب ده حاجة وحشة جدًا، الغضب ده من الشيطان، بيحوّلك لكائن تاني خالص، بيسحبك من النفس البشرية لنفس تانية خالص، مش بتاعتك. أنت يا عم سامح في الأول اخترت تمد إيدك ليه عشان تنقذه من الناس اللي كانت بتضربه، صعب عليك إنك تشوف إنسان زيه زيك بيتضرب وبيتهان، تمام، بل كمان دفعت له فلوس من جيبك، عدّاك العيب. بس صدّقني يا صاحبي الخير مش مجرد لحظة واحدة وبتعدّي، لأ، الخير ده اختبار طويل ولازم تنجح فيه. ولمّا رجعت تطلب فلوسك هي حقك، يعني مش هنلوم عليك، يعني مش هاقول لك مثلًا إن أنت ليه بتطلبها، لأ يابا هي حقك. بس أنت لمّا حسّيت إن أنت اتضحك عليك اتحوّلت، وفي لحظة الغضب اتملِّك منّك ونزع الرحمة من قلبك، وحبّيت تنتقم بقى لكرامتك، والانتقام دوًّا خَد شكل مرعب معاك، يعني ما كانش توصل لكده يا ابن الحلال. أنت كده أنت كده ساعتها ما كنتش بتجيب حقك من الراجل، لأ، ده أنت كنت بتضيّع نَفْسك. لا حول ولا قوة إلا بالله. وفي الآخر يعني لا تغضب، لا تغضب، لا تغضب، سيطر على نَفْسك في وقت الغضب، لإن في الوقت ده ممكن تضيّع كل اللي بنيته، ممكن تضيّع نَفْسك وتضيّع اللي وراك، اللي أنت مسؤول عنهم واللي هم في رقبتك وما لهمش ذنب. ربنا يسترها علينا وعلى أهالينا وعلى بيوتنا وعلى عيالنا. ودي كانت نهاية حكايتنا، والسلام عليكم ورحمة الله.